Nah, I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstop every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows. يو الدراري معكم فلاش. دونك اليوم فيديو جديدة ندير بريزونطاسيون ديال التيم ديالي، نوريكم لي ستوف ومورا نوريكم فين وصلت في ليكات ونقول لكم شنو هو ندير المهم. دونك نبداو بريزونطاسيون ديال لي ستوف. دونك نبداو بالبوندا اللي شحال هادي كان او، دابا قلبتو او فو حيت جاني حسن، كانوا عندي لي ستوف ودونك علاش لا. المهم نبداو بلي ستوف. دونك ان كي دي بوني اغلبيه لي ستوف زعما اف ام حيت كرافتاتهم كيما نشوف اخر فيديو، راه اغلبيه ديال هاد لي ستوف كنت كرافتاتهم في اخر فيديو، دونك مازال ما اف اميتهمش. المهم دونك كي دي بوني شي على جاهلي، المهم با مال هذا. دونك كي دي بوني كاب دو ميلون pour le pain pour le PA qui a de la chance, botte de melon. Donc juste les panoplies, juste les items des panoplies melon qui a d'avoir un tel 40 chance, comme ça de le rattraper un mais de l'endroit. Mine dorée et pourpre, amulette d'anator, il ressemble tel et il y a de l'amour. Donc amulette de Danator, un ocricron, un amour. نيكروتيك ديك روكسين ديال واخا كيعطي هذيك ناقص بي او، ولكن راه عندنا بي او ماشي مزيان، ما خاصش عندنا شي جوج ثلاثه نشوف. بوكلي 4 فوي الكرافتاتو كاع لي بوكلي عندي كرافتاتهم براسي، ما شريت شي حاجه. دونك روميور ميراكول ماجور ايرودي ماجور. هاد الميراكول نقدروا نبدلو الا بغينا نديرو شي فيغوريو، نقدر نبدلو من بعد باش تزاد شويه الروكس. دونك المهم ار دي ماجور بروفيس بور شونس ماجور و نورمال بور لو بي ام. دونك اون 6 4300 الويطه 600 ديال انتل كاما ابارشو انتل 25 75 انا في شونس 25 فلي بعدا في لي بوان درت 95 في الفيتا 250 انتل و 250 في شونس. دونك ملي كتشوفو 600 ديال انتل 865 ديال الشونس. لينيسياسيون عندنا 2400 ماشي بزاف ولكن كافيه باش يلعب البوندا هو الاول هنا كما كتشوفو. جوج ديال بورتي عارف هو نبدل. كنت شفت واحد الايتام عادي يخرج في الماتش الجاي، واحد الاموليت اللي كتعطي جوج ديال بي او غنزيدها وعادا ناخد شي معرفتش. المهم غادي نقاد ستوف ما تخافوش. دونك جوج ديال بي او 3 انفوكاسيون كريتيك 26 ما كيما كتشوفو ما دايرش في توركواز. 230 ديال بويسونس 49 دوماج فو 87 دوماج او في ريزيستونس 29 نوتر 24 تاع 11 فو 7. المهم دونك با مال. بعد متنساوش بلي عندنا لي دوماج ا ديستونس ديال 4 فو. دونك عندنا لي تروب لي فول اير ستوف با مال، ولكن جاني شويه الروكس ناقص وما نعرف شحال هادي ما كنتش كنلعب بهاد سانتور دو كلاس وكان الروكس طالع كثار من هكا. المهم واخا كرمز خاص لي بيرسون اوبتيميزا، ولكن بهاد ستوف راه نورمالمون نقدر نجري كلشي في لو جو دابا حيت نيت مع السامبليفيكاسيون ديال لي دونجون كلشي ولا ساهل. المهم ماسك دو غران دوك كاب دو كليم خصني نبدلها، ناخد ديك الكاب اللي كتعطي 100 في الاير في اجيليتي ديال ديك الخضراء ما عرفتش سميتها. المهم عندي باش نكرافتها خصني غير نكرافتها ونجيب عليه. المهم سانتير بيلون سانتير دو كلاس باش عاود لي بريماد ديزاكتيف لو لونسي اون لين du sort بريماد. المهم بانتوفل مار pour le PA, une d'odorat orchidée, amulet de Nevark les tiers simple, Alliance Glosson, Anno Alistair PA, montage, 4 feux, bouclier 4 feux, équilibriste major
Dofus Sport, Miraculé, Cascadeur, Ramiro Nomade, كلاسيك داكشي. المهم انا كيما كتشوفو في لي ستات عندنا 4040 4050 ديال الفيتاليتي، 1028 ديال لاجيليتي، نساتي 2300، جوج ديال لي زانفوكاسيون، طاق 106 فيت 114، بيسونس 200، دونك بحال عندنا هاديك 1200 ديال اجيليتي، 100 دوماج اير، وفي لا ريستونس 15 17 18 10، دونك هاد لا ريستونس با مال. المهم اصلا نستافد في ام وبزاف ديال زي تمام اف ام اش، دونك المهم دونك الانتروف اللي عنده ستاف ديال المرض ماشي شي ستاف زوين. المهم شحال هادي كنفوت ساجيس قلبتو او درتي شويه ساجيس تشوف راه اغلبيه ديال البيرسون اللي كاع مباشرين كيما كنشوفو واخا زعما التيم كاع اوبتيميزي مزيان راه كاع لي دونجو كيدوزو ايزي. المهم دونك كاسكيتيك خاط ماتلاسي، سانتور انستابل، باتو غاستريك، ميدو دوري، امولات داناتور، alliance Glorson, Picano, Dagasante, FMO, bouclier cubiste, le PO 13 autres PM, 15 dommages à distance. واخا كينقص لي دوماج او سو ولكن كترجع هي هاديك حيت ديما كضرب ا ديستانس دونك كتكون توجور افونتاجي في لي دوماج. دونك تمبوريزور ديال votre PM, chanceux, remueur, nomade, temporiseur majeur ou joueur majeur. Donc في les stats 3800 de vitalité, 11-6, 400 de sagesse, 900 نقولو 900 ديال الشونس خصنا هادشي اف ام. دونك 900 ديال الشونس. لا بورتي 6 انفوكاسيون 3 انيسياتيف 1900 دونك كيلعبو الثالث. غوتخي بي ام 120 ولكن كنقدر نزيد ولكن واخا ما كيكونش الغوتخي شي حاجه شحال ديك كيوصل ليا 180 كنت قالبو فول ساجيس ولكن دابا ما بقاش بزاف ما كيطلعش حتى ديك الدرجه. كتشوف 140 راه كيف والو ولكن لا نقدر نزيد نطلع شحال عطيت 12 فيها 150 عاد تقدر دير البومبو كتطلع 160 ونت عندك هاد لي ستات 730 ديال الاو دونك با مال ستاف كاع ما غالي و افيكاس ولكن كاع ما زوين كاين ما احسن بزاف. المهم ندوزو للكرا اللي ديرو فول فو ستاف كلاسيك مزال ستاف فريغو ستاروا ولكن راه كيروكس مزيان. المهم كواف سيكولير mieux voté كواف انفيزيبل كاب دو نيليزا سونغلي 0 دو بي ا شي جي ديال 40 ديال انتيل على 60 دونك 12 دور نشوف راه هادشي كاع ما اف ام ولكن راه سا باس ترونكيل. المهم باتو غاستريك ميلدو دوري اورشيدي اموليت سيكولير دوبل انوطامي البورتي انتيل اللي كيعطي épée d'automai RD majeur, assisté majeur, remueur, nomade, savant majeur, d'office pour oups double oups finalement. Donc pour les stats عندنا 3800 الفيتا 11 1400 ديال الانتيليجنس. عاد نقدر ندير الكوميز ولا نقدر ندير البونبون دونك راه كتطلع مزيان. المهم في الانيسياتيف 1800 4 البي او 3 انفوكاسيون بيسونس 195 بحال اللي تقريبا عندنا ديك 1600 ديال بحال اللي عندنا 1600 ديال 1600 الانتر ماشي بحال اللي عندنا. المهم 100 دوماج فو في ريزيستونس 8 فيكس 17 19 7 و 8 7 و 18 16 دونك ريزيستونس با مال الحقيقه ماشي استفزوا ما خاطر راه كيروكسي. الدور الاول كتبدا تحط واحد 800 900 فلاش اكسبلو نو بوست بعد الا تبوستيتي راه كتقدر توصل حتى 1200 1100. المهم استفزوا يعني دونك فريت
دونك الايكار فليب. ايكار فليب اللي عاد ستوفيتو مزيان هاد الايامات مور ما كرافتيتش دوك لي زيتام لي في لو بيوت. المهم نوريكم لي ستوف او ار، ما درتوش ملتي، درت او ار. من بعد نديرو عندي ستوف باش نديرو ملتي، ولكن البلان يبقى في لي بوين ديال بارشوت دو، حيت الا درتو ملتي خصني لي بارشوت دو، والبارشوت دو غاليين دونك درت بناقص. المهم ماسك دو باربي طوال. عندي واحد الكاسك شالور كما ما بغيتش نديرو ليه، جاني هذا احسن. وهذا عاد عندي اوفر فيتا 40 دونك هذا جاني احسن. دونك كما كتشوفوا او ار كاب ماتلاسي سانتاسي، هادي كنت شريتها التام الوحيد اللي شريت في هاد ستوف. بوت ستريجيد، اميلات ستريجيد، دونك بانوبلي عطانا 50 بيسونس 100 فيتا 20 دوكري راه نموت. اليونز لوسون كيما كتشوف راه اغلب ديال لي ستوف ديال لي يتم كاع اف ام. اوكي بغات لي بيلو اخ كوتولو كاروكس موت مزيان، تقدر توصل لديك 1900 1800 سولو في البوتش كتوصل 1800 1900. المهم غاميور دي دي جي دوفي سبورت فيغوريا ماجور تيتو ونوماد. دونك بور لي ستات 4400 فيتاليتي. 4400 جاتني شويه بزاف، خصني نعاود نرستارت من بعد نحيد لي ندير كلشي روكس، ندير 300 و 400 ديال بوان ديال اللي درت في الفيتاليتي نقلبهم هنايا. شونس 480 475 في اجيليتي، دونك ديك 500 تقريبا فيهم جوج. انفوكاسيون حدا 6 ديال بي او ما كتنفعش، يعني 1300 66 طاقل 74 47 فيت 548 ديال بيستونس. دونك كيما قلت لكم راه غير بهاد ستوف راه نورمالمون كون عندي لي بوان صور داكشي راه غادي الروكسي مزيان في لي زيرمون الاخرين. المهم 66 دوكري 90 دوماج او 78 دوماج ار. كون غير اف ام هاد ستوف شويه راه غادي يطلع يطلع الروكس وغادي يزيد يطلعوا لي ستات. المهم لا ريزيستونس 33 ار 33 نوتر 33 تاع 35 تاع دخل 26 فو 10 او و 6 ار. دونك ستوف موت ما عندي ما نقول. المهم تاع الايكا فليب ستوف زوين بدا ديجا واللعيبات. المهم ندوزو للسترامات شحال هادي كانت بهاد ستوف نيت كنت دايرها في اير و تير، ولكن دابا قلبتها تير سورتو تير وشويه د الار حيت كتروكسي بالاير واخا هكا. المهم كوا فرانشي هادي ما بدلتش ستوف الاخ، شريتها الاخ شارلي ماشي شريت كرافتيت، راه كرافتيت في اخر يدي كلش. دونك كوا فرانشي كاب اولوجي سانتاسي بوتستري كومبوست ميمي كوالتيس اميستري براسليت بيروسفير باز بلورسون اوفر فيتا ارك دي شالو فيغوريو بداك البوبو 80 منفاش فيغوريو ماجور ميور نوماد بور تيتو اونراجي ماجور. دونك بور لي ستات 4100 ديال الفيتاليتي اون 6 814 ديال الفورس 350 ديال اجيليتي عندهم 150 ديال الفو. المهم لي بيرسون واخا راه كيروكسيو شويه. دونك 1300 ديال الانيسياتيف 3 ديال البي او اون انفوكاسيون شويه ناقصه عارف لا هي للبي او. المهم ماليناش في بيسونس 593 نقول 600 زيد على 800 تجيك واحد 1400 ديال التيغ و 600 زيد على هادي تقريبا ديك 950 ديال الاجيليتي 950 950 او 950 اجيليتي. دونك راه كيروكسي ستوف مزيان. لي دوما شويه ناقصين 59 تيغ
و 13 ار. المهم هاكي روكسي ما تخافوش. 20 نوت 8 ار 29 فو 25 او 25 ار. المهم ندوزو اني غيبسا لي فول فو. كنفكر نقلبها او فو. لقيت واحد ستايل زوين كنت شفتو واحد النهار في واحد ستريم. المهم كوف سيكولار بازيك كاب دو ديودا مازال شي كاع هذيك كنت عاد كرفتيتها كاع ما اف ام سونغليز حتى هذيك كرفتيتهم من بعد ما فيلميتهمش. بوط انومابل على ود السوان عن 100 ديال الانتري كتوصل و500 ديال الفيتاليتي. دونك راه فريمون ابيوزي. وعاد لي ريزيستونس و 18 دو فو و بي ام بيان سور بي ام في لي. المهم 1000 دولار اورشيدي اموليت سيكولار انونيداس بي ام كنت شريته رخيص بزاف. كرالانو اللي خصني نبدل ندير داك واحد الانو جديد عاد كنديرو في زون تاع الكاشا كنعجبني. اربيل كاع ما اف ام بوكلي بيفالف على ود السوان 25 ديال السوان و 14 دوماج اوسور. guérison majeur, assistant majeur, savant majeur, érudit majeur, tutu ou turquoise. في روكس في لي ستات مش الروكس. في لي ستات 3950 ديال فيتاليتي مع العلم ان كاع ما بارشو فيتا اغلبيه لي بيرسون زعما باغسين نورمالمون ندوز غير لافيدو لي زافيدو ريشيرش ناقصين البارشو تاع كلشي. المهم عاكس دابا دونك درت 400 ديال 395 بوان في الفيتاليتي 300 في الانتل. دونك كتعطينا 1200 ديال الانتل و 3 بي او 3 زانفوكاسيون 118 في السوان. مازال يقدر يطلع نورمالمون راه بهاد الستوفا يطلع حتى 140 ديال السوان. خص غير هادشي تي اف ام 40 البويسونس كيف والو 81 دوماج او اف ريزيستونس 30 17 19 27. دونك ريزيستونس با مال سورتو ان هادشي كاع مع اف ام ما نبقاش نعاودها كل مره. المهم دونك ندوزو لاخر بيرسوناج اللي هو يوبيت لي تقريبا ملتي خصني غاباشوطا شويه في ار وراه نورمالمون راه ملتي. المهم كاب 2006 فريز كاب دو دي جوستيسي اللي كنت عاد شريت هاد الايام مشيت شي دي ام. دونك شفتها في اش دي في جي زوين و كاب نو اف نيفو تي كاب نو. دونك اوفر زوينه. المهم سانتور دو جيم بوت تريجيد 1000 دولار بور اموليت تريجيد انوبوس بي ا براسلي دي بيلوستير ارك شالو تا هو كنت كرفتيتو. عقلتو على ديك الفيديو اللي كنت درت ديال 1 اور ديال دروب في الزون شالو راه بها كرافتيت هاد لارك شالو و لارك شالو اللي عند سخان ما شريت والو ديال بصح زعما داكشي اللي غير ضربت وكرافتيت نيشان ما مشيت غير طومالين يعني صافي. المهم 4 في بوبو فيغوريو ماجور نورمال بور دي تي جي توتو وروميور. في لي ستاتيستيك 4100 ديال الفيتاليتي 700 ديال الفورس 300 ديال الانتل 400 ديال الانتل تقريبا 1100 ديال الانيسياتيف مزيانه باش يلعبوا الاخر على ود ديستان. بيستونس 546 دوماج نوتر 100 دوماج تيغ 100 حتى هو 100 ودوماج في 64 وحتى في الاخر 49. دونك موت 7 نوتر ريزيستونس 9 19 تيغ 49 فو 3 او و 31 ار. هاد 3 او جايين نعمل كابلوس هاديك هاد الاوفر غاز. المهم هي كانت البريزونطاسيون ديال لي ستاف. دونك دابا نقول لكم شنو كندير فين وصلت في لي سوكسي. دونك في لي سوكسي هنا نبدا دابا لي دونجون اللي مازال ناقصيني. مازال ما درتش فريغو 3 غير دوزتها وما عاودتش رجعت ليها. مازال ما درت لا دو بوس لا والو ما فياش دابا. دونك انا كيما كنتو ميركاتور مازال ما عمري ما درتو. كنت ديك المره باغي نديرو شفت البري ديال
لي باغ في ديك المره كان 80,000 عرفتني 80,000 باغ ميركاتو وانا قلت بناقص ما ندير بها حتى من بعد. دونك غواني داس كندوز شحال هادي حتى من بعد رجع ندوز البروميير يدوز ايزي. عندي فولور دوزتها قبل ما ندير هذيك الفيديو ديال لا قبل لو 8 اوت بسيمانه كانوا ناقصين دي ريسورس ديال الغان ودي ريسورس ديال بروتو زيرو. دونك مشيت دوزت الغان والبروتو زيرو A5 ما فيلميتهمش حيت كنت مزروب. والمهم كما كتشوفوا هنا غان دوزتها A5 بروتو تا هو درتو ستاتيو A5 فورتكس من بعد ندوز فوكس راه كاع ما صعيب نورمالمون 5 عندي لي ريسورس ديالو. الشاريو تا هو خاصني ندوزو وغادي ندوزو. دابا حيت دابا كندير كيدير دوفيس ابيسال غنوريكم من بعد فين وصلت. فيسو دي كابيتان ندوز كوتولو خاصني ندوزو عاوتاني حتى وصلت ليه دابا في الكاد ديال ابيسال. دونتينيا مازال ناقصني ستاتيو طاكاشا ما عمرها ما دوزتو. انا غير سادي يكون دوزتو ملي خرجت ساهله شويه صعيبه قوي الحقيقه ما نكذبش كنت كاع ريت شويه ماشي شي حاجه. دونك في الابيسال انا راكم فين وصلت انا. دونك هاد بلوف مازال ناقصني غير واحد اللعيبه. دونك هاد 4 لي سوكسي مازال ناقصين. وإلا ما كنتش عارفين انا راه بوغ الابيسال بغيتي دوزها خاص يكون عندك 200 على الاقل 200 واحد يكون لها 200. انا كنطلع شاستر بكاع لي 200 هادشي كيف هي. ملي قلت لكم كنطلع شاستر هنا عندي جوايا ماش 162 يلاه كنت كنطلعو ديك النهار انا شاستر شو كنطلعو. دابا كنضربي في هاد لي فيوند غنشوفو كيما كتشوفو فين ممكن ما عنديش انا عندي حداد ما كنتش كنضرب فيهم البارح. مشيت كنضرب هادو مشيت ضربت شويه دونجون اونصابلي ومرة مشيت دونجون شونشو. دونك نورمالمون خصني 200 ونطلع ليفل 30 200 وحده بحال هكا ونطلع 30 مثلا كيما هنا كتشوف ناقصين مازال ناقصين غير 40. دونك نبقاو هي شويه مرة يد الحقيقه الضرب في الشاصر ولكن اوني اوبليجي باش نديرو النت حتى لو النابيولو كيطلبوا لك يكون عندك 200 دونك المهم كما قلت لكم دابا راه كندير الابيسال مورا غادي ما عرفتش واش النابيولو بديت النابيولو ديجا بدا داير ديك ديال لي ديمونسيون لكن كنعجز مره. الابيسال ساهله ماشي ساهله قريبه فهمتي ما خاصك لا تقلب على البورطاي لا والو حيت مره داك السيت اللي كنت وريتكم ديك المره ما كيكونش فيه البورطاي كتعجز اللعيبات تبقى تخرج وتدخل من الديمونسيون. المهم مشكلة الوالدة كانت تعيط ليا. المهم كتشوفوا انا في لاكاد نوريكم لاكاد اللي كملت في سيفوقيا في نهاية سيفوقيا. ممكن نشوفوا ديك كاملين درتهم شو مازال ناقصنا ماشي هادشي ناقصنا بزاف ناقصنا كثر. المهم راه مازال الخدمه نقولوا دابا راه دار شي 20% ديال الكات وعاد خاصني ندير بيرميتي شاستور. دونك بلا ما نطول عليكم فيديو كنتمنى تكون عجباتكم الفيديو. باش ندير معاكم واحد اللعيبه مازال ما عرفتش حقيقه شنو ندير حيت شحال هادي كنت كندير فيديوهات بالفرنسي كانوا لي زابوني ولا فيو كيطلعوا. دابا منين قلبتها عربيه ما فهمتش لي زابوني ما كيطلعوش كاع ما كيطلعوش ولا فيو ما كي بحال اخر فيديو اللي كنت درت ديال الماناكس ما فاتتش 130 فيو يمكن. دونك مازال ما عرفتش نبقى بحال هكا بالعربيه ولا بالفرنسي على حساب. المهم على حساب هاد الايامات اللي جايين ونشوفوا هاد لي فيديو واش كيديروا شي حاجه واش فهمتي واش المهم راك عارفين. دونك نتمنى تكون عجباتكم الفيديو ونقول لكم ان شاء الله كيس. I do it for the love, yes I do. So you don't care about the money, well yes it's true. And I'm so blessed to be fulfilling my destiny. All material things could mean less to me.